انت يا بومة، ياللي ربنا ياخدك ويريحنا منك يا وش المصايب. هتفضلي قاعدة هنا كتير ولا ايه؟ ربنا ينتقم منك يا لين، انت واللي زيك. انت كل اللي انت فيه ده والله مش صعبان عليا، قليل عليكي. خربتي بيت البنت الغلبانة المسكينة حبيبة أمها. مش عارفة ليه زينة صبر عليكي ليه؟ لو واحدة تانية كانت رميكي قدام قطر مش عربية. احمد، هو انت هتفضل كل يوم تيجي هنا ولا ايه؟ احمد، انت عاوز ايه بالظبط؟ ممكن تقولي؟ عشان انا بجد تعبت من الموضوع ده. انتي عارفة يا زينة أنا عاوز إيه؟ زينة، أنا مش عارف أعيش من غيرك. أنا فعلا بحبك يا زينة، وعارف إنك لسه بتحبيني. طيب وانت عرفت منين بقى يا استاذ احمد؟ من الفرحة اللي في عينيكي أول ما بتشوفيني. أنا عارفة إن أحمد بيحبني وأنا كمان بموت فيه، بس أنا قلقانة، خايفة ما نتوفقش زي الأول، وأنا مش عاوزة أزعل منه. أنا عايزة أفضل أحبه وبس. يا رب بعد كل ده أطلع حلوة. أول مرة أحط ميك اب، مش عارفة أصلا إن كان مظبوط ولا لأ. ربنا يسترها. يا رب محدش يشوفني. لو ماما شافتني والله هتسألني رايحة فين. إن شاء الله مش هتأخر، هي ساعة واحدة وهرجع. أنا مش مصدق يا زينة إنك جيتي تقابليني. بصراحة نفسي يا زينة نرجع مع بعض زي الأول، عشان انتي بالنسبة لي أملي الوحيد في الدنيا. أنا موافقة يا أحمد إن إحنا نرجع، بس ليه أنت مش موافق إنها ترجع تعيش معانا أصلا؟ وأنت عارف إنها ملهاش حد نهائي. أنا بس عشان الظروف اللي هي فيها ممكن أخليها تعيش برا وأتكفل بكل مصاريفها لحد ما تبقى كويسة، لكن إنها ترجع تعيش معانا تاني ده مستحيل. وكمان أنا مش عايز أشوفها. كل ما بشوفها بفتكر اللي هي عملته فينا. انتي عارفة إنها كانت السبب إننا نبعد عن بعض، وإننا كنا ممكن نخسر بعض. فكري يا زينة كويس. انت كنت فين يا زينة؟ رنت عليكي وما كنتيش بتردي، قلقتيني عليكي يا بنتي. طب حتى ردي وقوليلي انك مش فاضية. ماما، معلش، ما خدتش بالي. أنا هدخل أنام دلوقتي. خلاص، أنام دلوقتي، وبكرة إن شاء الله اللي فيه الخير يقدمه ربنا، وأشوف هعمل إيه مع أحمد.